وهو وليد راه مدرب ذكي، لانه كيعرف يتعامل مع المقابلات. يعني شفنا المقابلة الاولى كيفاش بداها، المقابلة الثانية كيفاش بداها، المقابلة الثالثة كيفاش بداها في دوري المجموعات. كنظن ان وليد مدرب كبير، مدرب ذكي، مدرب في المستوى العالي، عارف شنو عليه واللي عليه. فكنظن ان وليد كون ما كانش مدرب في المستوى الكبير ما غيوصلش لهذا الشيء اللي وصل ليه هو شخصيا وليد الركراكي. لان شفنا البداية ديالو منين بدا فين وصل. donc راه هذاك الشيء اللي كيجي بالخدمه، كيجي بالمثابره، كيجي بالعمل، كيجي بالجديه، كيجي برضات الوالدين، كيجي بالنيه. كنظن هاد الاشياء هادو كاملين راهم كاينين في هذاك الاطار الوطني اللي كنتمنى ليه التوفيق ان شاء الله باش هذا اللقب هذا يحققه وليد الركراكي شخصيا. كانوا شي بعض المغالطات وشي اخبار كتروج ان التدخل فتحي جمال اللي هو المدير التقني، عاد وليد بدل الخطط ديالو في المباراة ديال شوف. زامبيا.